السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنركب في نيسان سنتر 2018 شاشة دبل بيز 5200. دي تعتبر أقوى شاشة في الدبل بيز في 7 بوصة. ده الكاسيت الأصل أهو، وادي الشاشة الدبل بيز 5200. دي تعمل لها 1800 جنيه، لكن في منها نوع تاني تعمل 1400 أو 1450. ادي الشاشة اهي، دي وصلات الفيديو ان والفيديو اوت زي كل شاشة بركبها. $5200، الدي بي 5200. ودي مواصفات الشاشة اهي: تاتش سكرين، رير كاميرا، ريموت كنترول، سب ووفر، لاين اوت، اندرويد ميرور لينك، 24 واط في 4. كل الامكانيات اهي، بتشغل ام بي 3 وام بي 4 ام بي 5، اوكلايزر. دي امكانيات الشاشة: تي اف تي، اي ام واف ام، كارت وفلاشة. كل دي مواصفات الشاشة. مدة الضمان 24 شهر، يعني سنتين على الضمان. هنفك بقى الجناب بتاعة الكاسيت الأصلي، مفك نجمة. فك الجناب علشان نحطهم في الكاسيت الجديد. ده شكل الكاسيت بعد ما ركب اهو. وهنظبط الشعار، بدل كلمة دبل بيز هنخليها نسيان اهو. طبعا هو مختلف شوية عن الكاسيت التانية. 1 2 3 4 5 6 انتر هيفتح معانا. وهندوس على الشعار، نفتح الشعار اهو. اهو جاب، وباخد ثواني بس كده عقبال ما يجيب الايقونات اهو. نيسان، نعلم على النيسان. تعلم تطلع لبره، بس طويل اهم حاجة. بعد كده تطلع بره اهو. طلعنا بره، نقفل، نفتح تاني عشان نشوف هتجيب علامة النيسان ولا لا. اهي فتحت وجابت نيسان. كده الكاسيت بتاعها رسمي اهو. والمالتي تعبني بصراحة عقبال ما، لان طبعا مش فيش على فيشة. احلى حاجة في كاسيتات الاندرويد انها بتيجي الفريم بيجي فيش على فيشة. يعني الكاسيت ده متعب في تركيبه من غير الفريم بالوصلة بتاعته طبعا، او الايزو. بس الحمد لله شغلنا المالتي برضو اهو. وده الميرور لينك. طبعا في فراغات في الجناب، هنقول لكم هنعمل فيها ايه دلوقتي. طبعا الشاشة الكبيرة بالفريم بتفرق جامد حتى في المجهود بتاعي بصراحة، يعني شكلا وموضوعا. شايفين في فراغات في الجانب ازاي؟ طبعا احنا هنعالجها دلوقتي اهو. ادي الفيديو، شغل الفيديو اهو. شاشة 7 بوصة
دبل بيس 5200 في نيسان سنترا 2018. اهو كده هنقلب بالملتي، اهو بنقلب نجيب الفيديوهات ورا بعضيها اهو، وتعلي برضو مفيش اي مشاكل كأنه بتاعها. بس هو متعب بصراحة، مش زي طبعا لما تجيب الفريم كامل، مفيش اي مجهود عليك. الملتي طبعا مفيش على فيشة، ما انت تلعبش في حاجة. هو ده الميرور لينك اهو. بتنزل برنامج اوتو لينك على الموبايل الاول، اوتو لينك، نزل برنامج اوتو لينك وتحط كابل الموبايل الاصلي او يكون بيشغل داتا، هيروح فاتح معاك على طول من غير ما تلعب في اي حاجة. اهو شغل بلوتوز عشان الصوت يبقى بلوتوز والصورة بالكابل. ده الميرور لينك في الكاستات العادية، لكن الميرور لينك في الاندرويد بيبقى هوائي واي فاي. اهو هنا الفيديو شغال وهنا شغال. اهو كده احنا بنقلب في الموبايل، بيظهر على الشاشة زي ما انتم شايفين. تقلب هنا يقلب في الموبايل، او تقلب في الموبايل يقلب هنا اهو. هي الشاشة دي بتتميز بانها زي ما تقولوا كده سوفتها عالي شوية، فالميرور لينك فيها ممكن تقلب من الموبايل او من الشاشة. الفريم بقى، الحتة الفراغ هنعمل فيها ايه؟ قطعة الفريم على مقاس الحتة الفراغ من هنا والفراغ من هنا، قطعت حتتين اهم، ونركبهم في الجنب الفاضي عشان ينزلوا حشر كده اهو. بصوا اتملت، لان فوق وتحت مش هينفع الفريم يركب لانه قافل. الفراغ بس في الجناب اهو، عالجنا الحتة الفراغ اهو. شايفين؟ قطعنا الفريم حتتين على قد الحتة بالظبط، وبعد كده ركبناهم. ممكن تقطعهم بالزيادة عشان خاطر لو اتقصت منك زيادة هتروح ساقطة جوه، فانت هتقطعها بالزيادة عشان خاطر وتاكل منها حتة حتة لغاية ما تيجي معاك. عشان كده بقول لكم الفريم اللي بيجي على ابوه كده احسن بكتير، يعني متعب وبتقطع في الضفيرة وبتسلخ في الضفيرة برضو. لكن الفريم لما بيكون جاي بتاعها بيجي جاي مع الفيشة ايزو فيشة على فيشة، والفريم قافل مكانه، شاشة 9 بوصة. هو مكلف شوية بس بيبقى شغله صح، وده شغله صح برضو، بس يعني متعب شوية. وده طبعا احنا بنظبط الراديو على القنوات. طبعا الاريال بتاع العربية دي في فردة اريال وفردة كهربا، لازم الفردة كهربا تاخد كهربا 12 فولت من الكاسيت عشان تشغل دايرة الاريال اللي في القايم ورا. عشان الاريال يشتغل معاك صح بتاع الراديو بتاع العربيات دي، لازم توصل فردة الكهربا 12 فولت لفردة الاريال عشان تشغل الوحدة اللي ورا. في وحدة ورا في القايم اللي ورا، وحدة تونر، لازم بتاخد كهربا 12 فولت غير وصلة الاريال، بتاخدها عن طريق الباور انتنة بتاعت الكاسيت. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ونشوفكم في فيديو جديد.